20 افريل. هذا اول هام. ثاني هام دونك كان هو لي شيونس الشركات اللي عندها اقل من 20 مليون درهم ديال يعني اللي كتبقى 20 مليون ديال المبيعات، عطاتها الدوله الحق باش يمكن لها تغوبورتي، ما تخلصش دابا تغوبورتي لا ديكلاراسيون ديالها، باش لا ديكلاراسيون ديالها ديال البيلون ديالها ولا ديكلاراسيون ديالها ديال لامبو سور لو سوسيتي. دونك عطاتها حتى هي حتى الفان شهر، دونك عطاتها الغوبور. بالنسبه للشركات اللي اكثر من 20 مليون ديال الدرهم ما عطاتهمش هاد لافونتاج. دونك قالت لهم خصكم تخلصوا في 31 مارس، واكثريه الشركات دونك خلصات في 31 مارس. هنا كنهضروا على الضريبه على الشركات، الضريبه على لامبو سور لي سوسيتي. دونك الضريبه على الشركات فيما يخص اولا ضريبه على الدخل ديال لي سالاريين، ضريبه على الدخل ديال الموظفين، والضريبه على القيمه المضافه اللي هي لا تي في. ما كانتش بالنسبه لجميع الشركات، ما كانتش هاد لافونتاج ولا هاد لا بوسيبيليتي دو روبور باش ما تخلصش في شهر مارس. هادوك بقاو في ليشيونس ديالهم في لي دات ديالهم اللي كان خصها تخلص. يعني في 31 مارس 2020 كان الشركات كاملين واش شيفر دافير واش رقم المبيعات ديالهم يفوق 20 مليون او تحت من 20 مليون، كاملين خصهم يخلصوا الضريبه على القيمه المضافه في 31 مارس، يحطوا الديكلاراسيون ديالهم، وخصهم يخلصوا الضريبه على الدخل ديال الموظفين ديالهم وديال العمال اللي عندهم مقيدين. دونك كان فقط بالنسبه للضريبه على الشركات ولا على ارباح الشركات، هي لامبو سور لي سوسيتي. دونك هادو لي فيسكال. كاين تدابير قانونيه هي اتخذت من طرف الدوله لمواكبه هذه الجائحه ديال فيروس كوفيد 19. هذه التدابير القانونيه اولا طلبوا من الشركات والمؤسسات العموميه كاملين باش ياكسليريو ويسربيو يسرعوا وتيره الخلاص البيمون ديال الشركات. اي حاجه، اي ايتابليسمون، اي شركه، ايتابليسمون بوبليك، اي شركه او مؤسسه الدوله عندها كيتسالوها شركات فلوس، خصها تسرع وتيرات باش تخلصهم. دونك هذه كانت تدابير جيده اللي كتصرف فيها الدوله، زعما كتخلص فيها الشركات باش على الاقل يتكلفوا بالمصاريف الضروريه، منها لي سالير، منها الضوء، منها الماء، منها الويي اكسيتيرا. دونك كان هذا التدبير قانوني الاول. التدبير الثاني هو بانهم قالوا بان الشركات يمكن لهم بالنسبه للناس اللي توقفوا على العمل سواء يعطيهم دي كونجي، سواء يعطيهم يخرجوا في اطار كونجي، اما امكانيات بانك الموظفين اللي عندك دير معاهم عقد بان العقد ديال العمل غادي يتوقف لهذه المرحله ديال الكونفينمون، ولا يمكن لهم ياخذوا كونجي سون سولد، يعني كياخذوا واحد عطله ديالهم بدون مقابل مالي. دونك يجلسوا في دارهم والعقد ديال العمل كيتوقف ما بين ارباب الشركه وما بين الموظفين، يعني كيكون واحد التوقيف محدد لعقد ولا عقد العمل. يعني فيه خلاصته بان العامل ما كيبقاش يخدم ورب العمل ما كيبقاش يخلصوا. دونك هذا هو الوقف اناري تومبورير ولا سسبونسيون تومبورير ديال عقد العمل، لاكت دو ترافاي. دونك هذا ميزور جوريديك.
وكاين اخيرا دونك باش نختموا هما لي ديسبوزيسيون بونكير دونك التدابير البنكيه اللي خداتها الابناك حتى هي اول تدبير هو لو روبور ديال لي زيشيونس دو كريدي اي دو ليزين يعني الا كانت عند الشركات ولا حتى عند الناس وعندهم مشكله ديال الخلاص ديال لي زيشيونس يعني طريطات كما كنقولوا ديال سوا ديال الطوموبيلات سوا ديال الدار سوا ديال اي حاجه كانت واخدها مع البنكه يمكن الشركه ولا يمكن العامل باش يتواصل مع البنكه ديالو ويطلب منها تاخير دفع هاد الطريطات دونك كانت هاد الامكانيه موداليتي براتيك يعني اون براتيك هادشي كي كتوافق عليه البنكه ولكن كيزيدوا داك الثمن اللي ما تخلصش ماشي كيتحسب عليه الانتري ولكن كيتزاد في الكابيتال بحال اللي كيتولي كيتزاد في الكابيتال يعني على البنكات يعني خص يتخاد الحذر الكبير زعما كنقولها فاش في هذا البور ديال لي زيشيونس الناس يقراو مزيان داك الكونطرا وداك لاكت اللي كيسنيو مع البنكه ويفهموه مزيان ويكونوا متاكدين بانهم ما تلفات حتى شي حاجه غادي يسنيو على داك الغوبور ثاني تدبير خداتو البنكه هو لونصاو واحد لو برودوي جديد لو برودوي بونكير يعني دي كريدي بونكير اللي سماوه ضمان اكسجين اللي فيه كيقولوا بان هاد الكريدي غادي يعطي واحد الكريدي خاص للناس اللي عندهم الشركات اللي عندهم دي ديفيكولتي في عندهم مشاكل في هاد المشاكل ماليه في هاد ناتجه على هاد الجائحه غادي يعطيهم واحد الكريدي باش يخلصوا الفونكسيونمون كيقولوا لي شارج كورون دو فونكسيونمون يعني باش يخلصوا المصاريف الجاريه ديال العمل لويي لي سالير اكسيتيرا هاد الكريدي ما يقدرش يفوت 5 مليون درهم دونك خص يكون 5 مليون درهم واقل وداروا له واحد لو طو دانتيغي شويه انتريسون اللي هو لو طو دو فينانسمون ديال بنك المغرب ديال 2% زائد 2% يعني واحد 4.25% اللي هذا هو لو طو ديال هاد الثمن اكسجين دونك هذا دونك حتى هو يفو كونتاكتي دونك باش تعرف لي موداليتي حتى هما دايرين دي موداليتي دوكتروا ديال هاد لو كريدي وثالث حاجه هو بنك المغرب هبط لو طو ديريكتور ديالو دونك كان لو طو ايتي ديال 2.25% يعني هبطوه ل 2% الناس اللي كيخلصوا دي زيشيونس اللي عندهم دي طو فاريابل يقدروا يحسوا بهاد البيس ديال لو طو ديال هاد الانخفاض ديال لو طو ديال الكريدي في شهر 3 وشهر 4 وشهر 5 فوالا هذا باختصار اخوتي اصدقائي على هاد التدابير اللي خداتها الدوله المغربيه في ظل هذه الجائحه ديال كوفيد 19 الله يدوزها علينا بخير وكنتمنى ان شاء الله كما قلت في الاول بعد اي ازمه تكون صحوه وتكون اون رولونس ايكونوميك وتكون واحد ازدهار اقتصادي لبلادنا كاملين ولينا كاملين وكنشكركم بارك الله فيكم انا جو ريست ان كونتاكت ا ديسبوزيسيون الا كاين دي كيستيون مرحبا الله هل هناك تعويضات للمقاولات الصغيرة والمبتدئة التي لا تمتلك بعد 25 دخلت في الضمان الاجتماعي؟ T'as fini avec le thé? Pas encore. Quoi? T'as pas fini avec le thé? Le téléphone s'allume bien. Clique sur dans la porte. هنايا واحد الميساج كيقول لي اللي ما عندوش لاراميد
لا سي ان اس اس شنو غادي يدير؟ دونك هما هادوك الناس اللي قلنا في السيكتور انفورميل، ما عنده لا راميد لا سي ان اس اس وخدام. دونك هادوك غادي تكون واحد لا بلاتفورم اون فوا توصل بهذيك كاين واحد لو سيت غادي ديروه، غادي ديروا الدوله غادي اون فوا غادي توصل به غادي نحطوه على هذا الرابط ديال لا سي او اس ان شاء الله، باش يدخل ويقيد فيه ان فورمولا يقيد فيه الاسم ديالو والعمل ديالو وكل شيء، وغادي يتصلوا به باش غادي يديروا له الميم كيقول الانديمنيتي فورفيتير، داك الميم التعويض الجزافي اللي دايرين لاصحاب الراميد، يعني 800 درهم لجوج الناس في الاسره، 1000 درهم ثلاثه واربعه اربعه الناس في الاسره، 1200 درهم قسم اربعه الناس في الاسره. بالنسبه للناس اللي عندهم الضمان الاجتماعي وما خدامينش، واش عندهم الحق يستافدوا؟ بالنسبه للناس اللي عندهم الضمان الاجتماعي وما خدموش، هذه كانت اصلا لا سي ان اس اس كتعطيهم واحد لانديمنيتي دو بيرت دومبلوا، واحد تعويض على فقدان العمل. هادوك الناس اللي كانوا مقيدين في السي ان اس اس وفقدوا العمل ديالهم نورمالمون يكونوا اتصلوا ديجا بالسي ان اس اس باش تعطيهم لانديمنيتي ديال فقدان العمل. حيت دابا هادوك ما عندهم حتى شي علاقه مع الكوفيد 19 مع هاد الجائحه، هادوك كانوا فقدوا العمل قبل. دونك اللي كانوا فقدوا العمل قبل كانت عندهم هاد البوسيبيليتي باش ياخذوا تعويض عن فقدان العمل. السلام عليكم. واش كاين شي حاجه بوغ لي زوتو انتربرونور؟ لحد الساعه ما خرج حتى شي قرار، ما خرج حتى شي تدبير يخص لي زوتو انتربرونور. ان شاء الله اون فوا تخرج شي حاجه حتى هي غادي نزيدها في هذا الرابط كونسيرنون لي زوتو انتربرونور. السلام عليكم. انا كنت خدام في واحد الشركه وما كنتش مصرح في الضمان الاجتماعي، وملي وقفنا من الخدمه في هاد الظروف قلت له يديكلاري بيا، قال لي راه غير ديكلاري بيا في هاد الشهر، غيديك واش نستافد مع لا الناس. مع كامل الاسف زعما الناس اللي ما كانوش مديكلارين في السي ان اس اس في شهر فبراير ما غاديش يستافدوا من هاد الكوفيد 19. هذا هو التصريح ولا هذا هو القرار اللي كانت خداته سي ان اس اس. قالت الناس اللي كانوا مقيدين في شهر فبراير في سي ان اس اس هما اللي عندهم الحق في هذا الانديمي، في هذا التعويض الجزافي اللي كانوا داروا ديال 1000 درهم و2000 1000 درهم في مارس و2000 درهم افريل ماي جون. هادشي اللي كاين، خصك تكون مديكلاري على الاقل في شهر فبراير. انا كنت مشغل، وقفت المشروع مؤقتا بسبب كورونا، خدمت 10 ايام في مارس. كيفاش غادي ندير باش نصرح بهاد العشر ايام مع العلم انني تنصرح عبر البريد؟ هذا زعما بسيط جدا. دونك هاد العشر ايام فاش كديكلاري عبر البريد، يعني كتعمر داك البي دي اس كنسميوه لي بوردو دو ديكلاراسيون ديال لي سالير، وفيه كدير غير 10 ايام، ما ديرش كديكلاري 10 26 يوم وهكا غادي الا كنتي مقيد في شهر فبراير يعني راه غادي تستافد من داك لانديمنيتي فورفيتير اللي حاطين.
لي كوبيراتيف effectivement حتى هما بحال الشركات. إلا كان عندهم